تظهر من اللاشيء وتختفي، ستبحر إلى الأبد ولن تعود إلى أي مرفأ. بحارتها ليسوا أحياء ولا أموات، وقبطانها أصابته لعنة خالدة وثقتها السينما العالمية، واحتار في حقيقة وجودها العلماء. سفينة الهولندي الطائر بين الأسطورة والخيال. كثيرة هي السفن العملاقة التي اختفت في أعماق البحار والمحيطات كالتايتانيك وغيرها، أو تلك التي أبحرت في رحلة ولم تعد أبدا. لكن ومن بين جميع السفن الغارقة والضائعة شغلت واحدة فقط عقول البحارة وملأت قلوبهم رعبا. إنها سفينة الهولندي الطائر، تلك السفينة الشبح التي تعد رؤيتها نحسا وشرا كبيرا. العديد من القصص والأساطير تحدثت عن هذه السفينة وسبب تحولها إلى شبح، وعن اللعنة الربانية التي أصابتها نتيجة غرور قبطانها وتهوره. إذ يقال إن السفينة كانت تابعة لشركة الهند الشرقية، وأنها كانت تبحر في رحلات دورية من الهند إلى هولندا، فيما يذهب آخرون إلى أنها كانت سفينة قراصنة تعترض السفن التجارية القادمة من الهند عند سواحل إفريقيا الجنوبية وتنهبها. القبطان العنيد. الهولندي برنارد فوك، أو كما كان يلقب فالكنبرغ أو الرجل الهولندي، كان قبطان إحدى السفن التابعة لشركة الهند الشرقية الهولندية. وفي إحدى رحلات عودته من الهند الشرقية نحو ميناء أمستردام عام 1641، وأثناء عبور سفينته لرأس الرجاء الصالح تلبدت السماء بالغيوم السوداء فجأة، وهبت عاصفة هوجاء عنيفة، فطلب بعض الركاب من القبطان أن يعود بالسفينة إلى اليابسة ريثما تهدأ العاصفة، مما أغضب القبطان، فراح يزمجر ويصرخ بتهور ملوحا بيده نحو السماء كأنه يتحدى الله. ثم وقف عند مقدمة السفينة وراح يصب شتائمه ولعناته على الغيوم ويبصق على الريح، وأقسم بأنه لن يعود بالسفينة إلى البر قبل أن يعبر رأس الرجاء الصالح، حتى لو استلزمه ذلك أن يبحر حتى يوم القيامة. وما أن أتم كلامه حتى اصطدمت السفينة بصخرة كبيرة فغرقت، وأخذت معها القبطان المغرور وبحارته إلى الأعماق، ليتحول القسم الذي أطلقه القبطان قبل غرقه إلى لعنة مشؤومة حلت على السفينة الغارقة وأرواح أولئك الذين كانوا على متنها، وليكتب عليهم أن يبحروا بالسفينة حتى يوم القيامة، وأن تظل أرواحهم تجوب البحار، ولتبدأ القصص والشائعات بالانتشار عن القبطان وسفينته. السفينة الشبح. منذ غرق السفينة تواترت عشرات القصص والحكايات عنها وعن ربانها الغاضب وبحارتها الملعونين، حتى صارت تزرع الرعب في قلوب كل من يمر من المكان. أكثر الروايات رواجا عنها زعمت أنها تظهر فجأة وتبدو كما لو أنها تحلق فوق غمامة سوداء، وهو السبب بتسميتها بالهولندي الطائر. وقيل أن هناك أيضا من شاهدوا السفينة وهي تبحر، ورغم أن البحر كان هادئا والجو صافيا إلا أن أشرعتها كادت تتمزق من شدة الرياح التي تعصف. كذلك قيل إن السفينة الشبح تقترب من السفن الأخرى ويظهر بحارتها بوجوه تشبه وجوه الغرقى، ويطلبون بكل أدب من بحارة السفينة الأخرى أن يوصلوا رسائلهم إلى أهلهم. كذلك أصبحت رؤية السفينة علامة نحس ونذير شؤم، إذ إن الموت يرافقها أينما حلت، وقد يسبق ظهورها حدوث عواصف مدمرة. وآمن العديد من البحارة بأن رؤيتهم للهولندي الطائر معناها الموت غرقا،
وأنهم لن يعودوا إلى البر أبداً. واللافت أن هذه الروايات لم تقتصر على البحارة البسطاء، بل تداولتها شخصيات مرموقة وذات مصداقية أكدت رؤيتها للسفينة الشبح، مثل الملك جورج الخامس الذي تحدث في مذكراته عن رؤيته لشبح سفينة أثناء إحدى رحلاته برفقة الأسطول البريطاني، وأكد 13 شخصا رؤيتها مع الملك. وعام 1939 دعا سكان مدينة كايب تاون في جنوب إفريقيا أنهم رأوا سفينة مبحرة بشكل كامل قبل أن تختفي عن أنظارهم بلمح البصر. وخلال الحرب العالمية الثانية وردت تقارير عن طاقم إحدى الغواصات الألمانية ذكرت رؤيتهم سفينة شبح مبحرة في قناة السويس. كذلك ورد عن الكاتب البريطاني نيكولاس مونسارت أنه لمح شيئا في عرض البحر أقرب ما يكون لسفينة الهولندي الطائر خلال فترة خدمته في البحرية الملكية البريطانية أثناء الحرب العالمية الثانية. حقيقة أم سراب؟ رغم كثرة القصص عن الهولندي الطائر، إلا أن العديد من الناس ينظرون إليها على أنها مجرد أسطورة أو خرافة، لكن كلام البحارة والركاب الذين شاهدوا السفينة دفع بعض الباحثين إلى أخذ تلك المشاهدات والقصص بجدية أكبر، فحاولوا أن يعطوا تفسيرا علميا ومنطقيا لها، فخرجوا ببعض النظريات التي تزعم أن السفينة الشبح ما هي إلا انعكاس لصورة سفينة حقيقية تبحر على مسافة بعيدة، بحيث لا يمكن لبحارة السفن الأخرى رؤيتها. وهذه الحالة ممكنة الحدوث في ظروف جوية معينة، إذ تصبح صفحة المياه الصافية المحيطة بالسفينة بمثابة مرآة تعكس صورتها على الضباب الخفيف الذي يتجمع فوق سطح الماء، ليبدو الانعكاس وكأنه سفينة تحلق وسط الضباب. الاهتمام بسفينة الهولندي الطائر لم يقتصر على البحارة والعلماء والباحثين في الأساطير والفولكلور، فهناك العديد من المؤلفين وجدوا في السفينة مادة دسمة لقصصهم ورواياتهم الخيالية والمرعبة، ولاحقا تحولت بعض تلك الروايات إلى أفلام سينمائية، أشهرها وأقربها إلى الذهن فيلم قراصنة الكاريبي من بطولة الممثل جوني ديب في شخصية القرصان جاك سبارو، حيث كان للسفينة الشبح وربانها وبحارتها الملعونين نصيب كبير في العديد من أجزاء الفيلم. كذلك أصبح لقب الهولندي الطائر أسطورة مرتبطة بالتراث الهولندي، يطلق على كل من يريد الهولنديون تعظيمه، وأبرز هؤلاء أسطورة كرة القدم الهولندية يوهان كرويف، الحائز على الكرة الذهبية لأفضل لاعب في سنوات 1971 و73 و74، وكان أحد أفضل اللاعبين في تاريخ كرة القدم، فلقبه الهولنديون بالهولندي الطائر. برأيك، هل حقا هذه السفينة موجودة، أم أنها مجرد أسطورة وخرافة لا أكثر ولا أقل؟